امال ايه؟ مين هيشهد العروسه غير امها؟ دمروا المعابد وحرقوا الكتب وقفلوا الجامعات، مات ماو. تعالوا لي بقى دلوقتي بس يا اسطى، افتكرت ان عندك جيش اللي بيسمح بوجود راس ماليه تحت اشراف الدوله، فما فيش مانع عنده انه يستخدمها. نحط صباعي تحت ضرس اي حد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل سنة وانتم طيبين. لو أول مرة تشوفني فأنا أحمد، وبقدم لك هنا في القناة معلومات عن الاقتصاد والعسكرية والسياسة اتخلطوا مع بعض وكونوا العالم اللي احنا عايشين فيه النهاردة. فلو مهتم بالمحتوى ده ما تنساش تحط لايك وتشترك في القناة، وتعالى نبدأ. ماو تسي تونج كان دايما شاكك في المقربين منه، يطيح باي شخص ممكن يشكل تهديد على سلطته. وخلال الثوره الثقافيه اطاح بعدد كبير جدا من القاده البارزين، اهمهم دينج تشاو بينج بطل حلقه النهارده، اللي ما قتلوش بسبب مكانته في الحزب الشيوعي الا انه نفاه مؤقتا. وليو تشاو تشي الرئيس الصيني السابق اللي مات من كتر التعذيب في السجن لمجرد بس انه عارض سياسات ماو تسي تونج خلال الثوره الثقافيه. وكان واحد اسمه لين بياو وزير الدفاع هو المرشح ان يمسك خليفه ماو، الا ان بعد ما اتهموا ماو بمحاوله انقلاب هرب من الصين كلها، فيما يقال والله اعلم انه مات في حادثه طياره اللي كان بيهرب عليها من الصين سنه 71. وفي سنه الحياه مفيش حد مخلد عشان تيجي سنه 76 ويموت ماو عن عمره يناهز 82 سنه من الديكتاتوريه والحكم العنجهي للصين، وتدخل الصين من بعد في مرحله صراع على السلطه بين انصار ماو متمثلين في عصابه الاربعه عايزين يستمروا في نهج ماو المتشدد خلال الثوره الثقافيه، وبيأيدوه شايفين ان هو ده اللي المفروض اي دوله شيوعيه تمشي على النهج ده. وعلى الجانب الثاني تيار اصلاحي يقوده دينج تشاو بينج عايز ينهي الفوضى اللي سببها ماو وثورته، ويبدا اصلاحات ثقافيه واقتصاديه يطور بيها البلد. وستب الامر على تولي هو جيو فينج القياده في 76، الا انه ما كانش قوي كفايه للاحتفاظ بالسلطه، وده لان عصابه الاربعه بقياده جينج تشانج زوجة ماو كانت دايما بتحاول الاستيلاء على السلطه، معتقدين ان بامكانهم حكم الصين باسم ماو. قال يعني الناس كلها كانت بتحبه وهتحترم خليفته، ان ما كانش يربهم الويل. سبحان الله والله على الانسان. وده لانهم بعد وفاه ماو فقدوا دعم الجيش والحزب الشيوعي كله، ده غير تعاون الجيش مع هو جيو فينج للاطاحه بيهم بعد اسبوع واحد بس من وفاه ماو. وجيانج تشينج ما كانتش مجرد زوجه لماو، دي شخصيه طموحه عندها علاقات ونفوذ كبير جدا داخل الصين، على الرغم ان قبل زواجها من ماو كانت مجرد ممثله في الافلام ومش مشهوره كمان. مش عارف والله ايه حكايه رؤساء الصين مع الممثلات ده، حتى الرئيس الحالي شي جين بينج زوجته كانت ممثله برضه. المهم انها لما تزوجت من ماو سنه 38 لم يسمح لها بلعب اي دور سياسي، وده الخوف الحزب الشيوعي منها انها ممكن تاثر على قرارات ماو. عشان في سنه 66 ولما اطلق ماو ثورته الثقافيه بدا يعتمد عليها بشكل كبير جدا، لانها كانت اكبر المدافعين عن ثورته الثقافيه. امال ايه؟ مين هيشهد العروسه غير امها؟ وكانت بتستخدم نفوذها وخبراتها في مجال الفن للاشراف على حمله التطهير ضد الادباء والمفكرين اللي ما كانوش بيدعموا الثوره الثقافيه. والله الكاتب الفلاني كاتب كتاب مش ولا بد عن الثوره الثقافيه، هاتوه. المخرج العلاني عايزينه ينتج فيلم يمجد ماو وثورته، وماله مش هيضر، وهكذا، بحيث انها كانت بتقضي على اي حد ممكن يمتلك السلطه للوصول للشعب من خلال التلفزيون او اي وسيله تانية، وتضم ليها الاشخاص اللي ممكن تستفيد منهم في دعم ثورتها وثوره جوزها. وبفضل دعم ماو اصبحت واحده من اقوى الشخصيات في الصين واحد قاده عصابه الاربعه، الا ان بعد وفاه ماو زي ما قلنا هيحكم عليها بالسجن مدى الحياه وهتنتحر في 91. ولو انت شفت يا صديقي الحلقه اللي فاتت بالنسبه لخروتشوف تسالني وتقول ليه اعضاء الحزب الشيوعي ما اسقطوش ماو تسي تونج طالما هم كده كده معترضين على سياساته. لا، ده على الرغم من الثوره الثقافيه كانت كارثيه وادت لفوضى سياسيه واقتصاديه قتلت ملايين من الشعب، الا ان قله قليله بس هم اللي كانوا يقدروا يعترضوا عليها، لان ماو كان جند شباب صيني تحت رايه الحرس الاحمر لمحاربه البرجوازيه الراسماليه داخل المجتمع الصيني والحزب الشيوعي خاصه. ودول شباب متطرفين ووظيفتهم مهاجمه اي حد يشتبه في معارضته للثوره الثقافيه، وبداوا في مهاجمه مسؤولين حكوميين علماء مثقفين معلمين كلهم يعتبروا اعداء للثوره. دمروا المعابد وحرقوا الكتب وقفلوا الجامعات، والاف من الاشخاص تم قتلهم او سجنهم او حتى اعدامهم بتهمه الانحراف البرجوازي، ده غير وظيفتهم الاهم اللي مجندهم ماو خصيصا ليها، وهي مهاجمه المعارضين السياسيين لماو، زي ما حصل مع دينج شاو بينج اللي تم نفيه بسببهم، وابنه اللي فضلوا يضربوه لحد ما اصيب بالشلل. واي معارضه لماو كانت بتعني واحده من اتنين، يا اما النفي او الموت، مفيش حل تالت. وبسبب الاسلوب ده ما كانش فيه قائد قوي يقدر يتحدى ماو علنا، لانه لو ربنا كرمه وما اتقتلش او اتسجن فوريني بقى هينشر معارضته ازاي، لان الصحف والراديو والكتب كلها تحت سيطره الحكومه، والحكومه هي ماو. وبالتالي حتى لو عندك الجرأه انك تنشر المعارضه ومش خايف على حياتك مفيش طريقه تنشر بيها اصلا. والناس البسطاء شافوا اللي حاصل للسياسيين المثقفين اللي المفروض اقوى منهم وليهم سلطه عليهم، بالك بقى انا الفلاح المسكين هيحصل فيا ايه لو بس فكرت ان انا اعترض عليهم؟ اما بقى القاده التقال جدا داخل الحزب الشيوعي زي دينج شاو بينج فدول فضلوا التراجع مؤقتا والانتظار لحد ما استاذ ماو ده ربنا ياخده ولا يشوف له حل بعيد عننا.
مات ماو تعالوا لي بقى. اعتقلت عصابة الأربعة وتم تحميلهم مسؤولية الفوضى بالكامل، وبدأت الصين تتخلص من آثار الثورة الثقافية من خلال تفكيك كل ما تبقى من الحرس الأحمر اللي خرجوا أصلا عن السيطرة وبدأوا في محاربة بعضهم البعض في أواخر حكم ماو تسي تونج، وده اللي خلاه يستعين بالجيش لقمعهم. دلوقتي بس يا اسطى افتكرت إن عندك جيش؟ ده انتوا والله الجماعة الديكتاتوريين دول منكم لله. فبعت ملايين منهم للأرياف لإعادة تأهيل بين قوسين نفي جماعي، وتحولت الصين تحت قيادة دينج تشاو بينج لمسار الإصلاح الاقتصادي، وكان ماشي بمبدأ عبور النهر بتحسس الحجارة. دين كان حذر جدا في إصلاحاته بحيث إنه ما غيرش الاقتصاد كامل مرة واحدة، هو كان بيختبر السياسات الجديدة تدريجيا في مناطق معينة قبل ما يعممها في مناطق تانية، وده كان ليه تأثير السحر على الاقتصاد الصيني هكلمك عنها قدام. والأهم إنه ما تخلاش على النظام الشيوعي بشكل كامل، ده أدخل نظام اسمه اقتصاد السوق الاشتراكي اللي بيسمح بوجود رأسمالية تحت إشراف الدولة، وده نظام اقتصادي بيدمج بين مبادئ السوق الحر والتخطيط الحكومي المركزي، بمعنى إن الحكومة لسه لا تزال تسيطر على الاقتصاد مع السماح بوجود شركات أجنبية داخل أراضيها وفقا لقواعد هي اللي حطها ومتحكمة فيها. أنا مش هسيب الشركة كده على هواها تعمل اللي هي عايزاه، لا ده أنا هحط قوانين عاجبها تمشي عليها تمام، مش عاجبها تاخد بعضها وتتوكل على الله. فعندك مثلا منحت الشركات الأجنبية إعفاءات ضريبية وتسهيلات جمركية وتراخيص عمل تجذب رؤوس الأموال، وده اللي خلى شركات من أمريكا واليابان وأوروبا تبدأ تستثمر في الصين، إضافة للإيد العاملة الرخيصة والبنية التحتية اللي مش أحسن حاجة مقارنة بالدول الصناعية الكبرى، إلا إنها تفي بالغرض بالنسبة لدولة لسه طالعة من المشاكل دي كلها. لكن هل ده في كل الصين؟ لا. فاكر المناطق المعينة اللي قلت لك بيطبق فيها السياسات الجديدة؟ اهي دي بقى تسمى SEZ، المنطقة الاقتصادية الخاصة، ودي منطقة جغرافية داخل الدولة تطبق فيها سياسات وأحكام تجارية تختلف عن باقي البلاد بهدف جذب الاستثمارات الأجنبية وتحفيز النمو الاقتصادي. فلما بدأ دينج شياو بينج في أواخر السبعينات بتطبيق الإصلاحات الاقتصادية اللي كان ماشي عليها، هو عايز فعلا يفتح الصين للاستثمارات الأجنبية، لكن برضه في نفس الوقت خايف إن الأجانب يهيمنوا على الاقتصاد ومن بعدها يهيمنوا على الصين، لذلك أنشأ المناطق دي للاختبار. والله نجحت كان بها، ما نجحتش اهي تجربة باظت في نطاق أقدر أتحكم فيه وما يمنعنيش بعد كده لو حبيت أطبق سياسات تانية وتجارب تانية في مناطق غير. ومن أهم المناطق الاقتصادية للصين أول وأهم واحدة فيهم شينشن، ودي كانت قبل الإصلاحات قرية صغيرة تحولت لمركز تكنولوجيا عالمي تضاهي وادي السيليكون الأمريكي، مقر لشركات عملاقة زي هاواي وتنسن. ولك أن تعلم إن في سنة 2022 بلغ مقدار رأس المال الأجنبي فيها 11 مليار دولار، ومنطقة تشوهاي القريبة من هونج كونج وماكاو اللي بقت مركز صناعة وتجارة رئيسي للصين. ففي خلال ال10 سنين اللي فاتوا استقبلت تشوهاي 13 مليار دولار من الاستثمارات الأجنبية المختلفة اللي بلغ عددها 12,000 مشروع من 70 دولة. وعندك برضه منطقة شايمين الصناعية التجارية القوية مشهورة جدا بالتكنولوجيا والملابس والإلكترونيات، ففي 2022 بلغ استخدام الفعلي لرأس المال 16.6 مليار يوان صيني، حوالي 2.6 مليار دولار، بزيادة تقدر ب 23% و8 مقارنة بالعام اللي قبله 2019، وده في وقت كورونا، في وقت الدول كلها كانت بتعاني من مشاكل اقتصادية. الصين كانت بتدخل الرقم ده اللي بيمثل حوالي 50% من الاستثمارات الأجنبية داخل مقاطعة فوجان وحدها. وتقدر مساهمة المناطق الاقتصادية الخاصة في الاقتصاد الصيني بحوالي 22% من اقتصاد الصين كلها. يعني مثلا لو الصين بحجمها المهول ده والمناطق الكتير اللي هي عاملاها غير المناطق الاقتصادية دي، ده في مناطق تانية غيرهم انشئت بعد كده. المناطق دي بقى وحدها لو الصين بتدخل 100 جنيه هي بتدخل للصين 22 جنيه، باستقطاب 45% من اجمالي الاستثمارات الاجنبيه في البلاد، مع صادرات تقدر ب 60% من اجمالي الصادرات، وخلق وتوفير فرص عمل لاكثر من 30 مليون وظيفه. والاكيد والواضح ان التجربه يا اسطى نجحت خلاص، انشرها لي بقى في كل الصين. اضافه لفرض سياسات على الشركات الاجنبيه اللي عايزه تخش للسوق الصيني، بتتمثل في عدم دخول السوق بشكل مستقل، لا عايز تدخل الصين ونتاجر معاك، دور على شركات صينيه كشركاء محليين، وده تسبب في نقل التكنولوجيا وتدريب العماله الصينيه. فعندك من اهم الشركات الاجنبيه اللي دخلت الصين بمشاريع مشتركه هي شركه فولكس فاجن بالشراكه مع سياك موتور الصينيه، والنتيجه اصبحت شركه فولكس فاجن اكبر شركه سيارات اجنبيه في الصين مع مساهمتها في تطوير قطاع السيارات الصيني. وبدانا نشوف شركات صينيه زي BYD وجيلي بتنافس فولكس فاجن عالميا بعد ما اتعلموا خلاص اسرار الصنعه. وتدخل برضو شركه جنرال موتور السوق الصيني في 97 بالشراكه برضو مع سياك موتور، عشان تكون الصين اكبر سوق لجنرال موتور بره امريكا بمساهمه تقدر ب 109 مليار دولار امريكي، ده غير الصناعه المحليه اللي استفادت من التكنولوجيا الامريكيه. ومن بعد جنرال موتور وفولكس فاجن تيجي في سنه 2004 شركه IBM وتدخل في شراكه مع شركه لينوفو باعت فيها قسم الحواسيب المحمول، والنتيجه اصبحت لينوفو الشركه الاولى عالميا في صناعه الحواسيب بمساهمه في الاقتصاد تقدر ب 57% مليار دولار. ولما فكر شخص واحد يغير كل ده ويحول دوله لسه كانت بتموت من الجوع لدوله هي تاني اكبر اقتصاد على مستوى العالم، فايه السر؟
دينج شياوبينج ما كانش خبير اقتصادي بالمعنى الاكاديمي، هو كان سياسي عملي جدا بيعتمد على التجربه والتكيف بدل الالتزام الاعمى بالعقيده الشيوعيه، وذكائه في الاقتصاد ظهر في اكتر من مشروع، وده لانه لو قارنته بشخص زي ماو تسي تونج المؤمن بالشيوعيه الصارمه وفرض سياسات زي القفزه الكبرى للامام والثوره الثقافيه، دينج كان على العكس تماما، مش مهتم قوي بالايديولوجيه الشيوعيه، وقال عبارته الشهيره لا يهم ان كانت القطه سوداء او بيضاء، المهم انها تصطاد الفئران، بمعنى ان النتائج اهم من العقيده، فلو كانت الراسماليه بتفيد الصين فما فيش مانع عنده انه يستخدمها. سياسه التجربه اولا، بدل ما تغير النظام الاقتصادي مره واحده بشكل كامل، ابدا باصلاحات تدريجيه واختبر نجاحها، لو نجحت كان بها، عممها على باقي الصين، فشلت دور على غيرها. جذب الاستثمار الاجنبي بذكاء، انا ما افتحش سوقي كله مره واحده، انا هخليكم تدخلوا في مناطق معينه وفقا للشروط وما تخافوش، هديكم امتيازات عن باقي البلد، وبالطريقه دي استفادت الصين من توفير التكنولوجيا والصادرات وتوفير فرص عمل من غير ما تفقد سيطرتها على الاقتصاد بالكامل. ولم يسمح للاثرياء الجدد بتهديد سلطه الحزب، لانه في نفس الوقت اللي كان بيشجع فيه القطاع الخاص ابقى القطاعات الاستراتيجيه تحت سيطره الدوله زي البنوك والطاقه والصناعات الثقيله، دول ما ينفعش حد يتحكم فيهم غير الحكومه نفسها. وركز جدا على الاستقرار السياسي، لانه كان عارف ان اي اصلاحات اقتصاديه مش هتنفع من غير استقرار سياسي داخلي، لذلك ابقى الحزب الشيوعي من غير ما يفككه بمرونه اكبر من عهد ماو. الصين يا صديقي دوله عملاقه وفيها تنوع عرقي وجغرافي كبير جدا، ولو انهار الحزب كان من الطبيعي جدا حدوث حروب اهليه واضطرابات داخليه، والحزب الشيوعي كان الوحيد القادر على توحيد البلاد تحت نظام مركزي قوي، ده غير كونه اداه قويه جدا للسيطره بامتلاكه جيش واعلام وشرطه واداره اقتصاديه مركزيه اقدر انفذ بيهم الاصلاحات الاقتصاديه بسرعه وبدون مقاومه. ما اللي كان بيستخدمه ماو في تدمير البلد انا هستخدمه بقى لاصلاحها، وكان شغله الشاغل تجنب الاحداث اللي حصلت بعد انهيار الاتحاد السوفيتي في روسيا، لما جورباتشوف كان عايز يتحول بسرعه جدا للاقتصاد الراسمالي، وده اللي تسبب في حدوث صدمه اقتصاديه وانهيار الاقتصاد بشكل كامل في الاتحاد السوفيتي. دينج بقى كان عايز الصين تعدي من كل ده من غير الفوضى اللي حصلت للسوفيت، لذلك ابقى الحزب مع تغيير سياساته. وعشان اقفل لك يا صديقي موضوع الاستثمارات الاجنبيه، تعالى اقول لك ليه دينج شياوبينج كان فرض كل السياسات دي على اي شركه بتحاول تدخل السوق الصيني. عندك الشركات الاجنبيه لو دخلت الصين بشكل غير منظم، انت كحكومه هتفقد السيطره على الاقتصاد. ازاي؟ الشركات دي هتسيطر على البنوك والطاقه والتكنولوجيا، وبكده الدوله تكون بتعتمد على الشركات الاجنبيه في اداره اقتصادها بدل ما تحاول انها تمتلك اقتصاد مستقل. ولو المستثمرين دول سيطروا على اسواق زي سوق العقارات او سوق المواد الغذائيه، هيكون في ايديهم امكانيه رفع الاسعار عشان يحققوا ارباح ضخمه، وبالتالي تضخم كبير ومعاناه المواطنين، ده غير تدمير شركاتك المحليه. الشركات الصينيه وقتها كانت ضعيفه جدا مقارنه بالشركات الامريكيه والاوروبيه اللي داخلين البلد، فلو فتحت السوق كانت بشكل كامل الشركات دي كانت هتسحق الشركات المحليه، وده هيخلي الصين معتمده على الشركات دي اكتر من الشركات المحليه اللي مش هتكون موجوده. لذلك قيود دين كانت مخصصه خصيصا لاجبار الشركات الاجنبيه للعمل مع الشركات الصينيه في شراكات مشتركه عشان اعلم ابني من غير ما اقتله، لان لو فقدت شركاتك المحليه البطاله هترتفع عندك للسماء. معظم العمال في الصين كانوا بيشتغلوا في شركات تابعه للدوله، فلو جيت انت خصصت الشركات دي بسرعه، المستثمر اللي جاي ده مش عايز العمال اللي مش عارفين حاجه دول، فخلاص اقعدوا في بيوتكم ومش عايزكم تاني. وروسيا واجهت نفس المشكله من ارتفاع مستوى البطاله بعد انهيار الاتحاد السوفيتي وخصخصه الشركات، والسياسات الاقتصاديه دي حمتهم قوي خلال ازمه شرق اسيا في 97، وده لانه في اثناء التسعينيات دول زي تايلاند واندونيسيا وكوريا الجنوبيه لما فتحت الاقتصاد بتاعها بسرعه، المستثمرين الاجانب ضخوا فلوسهم في الدول دي، واول ما واجهت الدول مشاكل في الاقتصاد سحبوا فلوسهم مره واحده، وده ادى لانهيار العملات والاسواق الماليه. وهنا ظهرت حكمه دينج لما فرض سياساته الاقتصاديه على الاستثمارات الاجنبيه بهدف حمايه سوقه من اي انهيار، ما احط صباعي تحت ضرس اي حد. وهنا يا صديقي وصلنا لنهايه حلقه النهارده، ارجو ان الحلقه تكون نالت اعجابك، وما تنساش تقول لي رايك في التعليقات وتحط لايك وتشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش. كان معاك احمد، سلام.